النشرة الإخبارية الآن أبرز أهم العناوين. اعتراف المثير من لابورتا عن ميسي بعد الرحيل من برشلونة. لابورتا: رحيل غريزمان عن برشلونة لم يكن اللاعب الذي احتجناه. لابورتا: نيمار أراد العودة إلى برشلونة بجنون. دانيلو يصدم الحالمين بدوري أبطال أوروبا في يوفنتوس. فان دي بيك: لهذا السبب أعاني في مانشستر يونايتد. الخبر الآن. اعتراف المدير من لابورتا عن ميسي بعد الرحيل من برشلونة. اعترف خوان لابورتا رئيس نادي برشلونة بأن رؤية ميسي بقميص آخر غير قميص الكتلان أمر غريب عليه. وكان ميسي قد أنهى مسيرته مع الكتلان الشهر الماضي بعد مسيرة حافلة قبل أن يتم بعد أيام من ذلك الإعلان خطوة انتقاله لفريق باريس سان جيرمان. لابورتا كان غريبا في رؤية ميسي بقميص فريق غير برشلونة. وقال لابورتا في تصريح نقلتها صحيفة ماركا الأسبانية: أعتقد أنني لأنا وميسي كنا حزينين لأن الوضع ليس كما الذي أردناه، ولم أتحدث مع ميسي منذ ذلك الحين. لقد رأيت بدايته مع باريس سان جيرمان وكان غريبا رأيته بقميص فريق آخر منافس لبرشلونة. لم أرغب في أن أراه في قميص آخر ناد آخر. وأعاد لابورتا شرح الأسباب التي دفعت باتجاه رحيل ميسي وعلاقة رابطة الدوري بالأمر. تابع: ميسي لم يكن بمقدور الاستمرار حتى برحيل أنطوان غريزمان وتخفيض رواتب غادة الفريق، ولكن كان من المهم أن نخفض تكلفة الرواتب حتى نكون العام المقبل أكثر طموحين. ويأمل جمهور برشلونة أن تشهد الفترة المقبلة طفرة في المستويات التي يقدمها الفريق لتعويض خيبات الموسمين الماضيين. لابورتا: رحيل غريزمان عن برشلونة لم يكن اللاعب الذي احتجناه. دافع خوان لابورتا رئيس نادي برشلونة عن قرار النادي بإعارة لاعبه أنطوان غريزمان لفريق أتلتيكو مدريد لمدة موسم واحد. وكان غريزمان قد أتم عودته إلى روخ بلانكوس في اليوم الأخير للميركاتو، وذلك بعد أن كان قد لعب لفريق العاصمة الأسبانية بين 2014 و 2019. وخلال تلك الفترة خاض 257 مباراة سجل فيهم 133 هدفا وصنع 50 هدفا لزملائه. لابورتا: غريزمان لم يتناسب مع منظومة برشلونة. وقال لابورتا في تصريحات نقلتها صحيفة سبورت الكتالونية: غريزمان لم يكن اللاعب الذي احتجناه، وأعتقد أنه كان بمقدوره أن يعطي أكثر ولكن الظروف كانت معقدة. وتابع رئيس النادي الكتالوني حديثه بالقول: ربما لم يتوافق مع منظومة برشلونة. وأضاف: لقد أرسلت له رسالة أتمنى فيها كل الحظ في العالم خلال مرحلته الجديدة. ولعب غريزمان مع برشلونة بين 2019 و 2021 عدد مباريات وصل 102 مباراة سجل فيهم 35 هدفا وصنع 17 هدفا لزملائه. وينتظر جمهور أتلتيكو مدريد كثير من عودة غريزمان من جديد لأبطال الدوري الأسباني خاصة، وأن فترة التألق والأهم كانت تحت قيادة مدرب العاصمي الحالي ديجو سيموني. لابورتا: نيمار بعد العودة إلى برشلونة بجنون. أكد خوان لابورتا رئيس نادي برشلونة على أن نجم الفريق السابق نيمار جونيور كان يرغب في العودة من جديد للكتلان في سوق الانتقالات الصيفية. وقال لابورتا في تصريحات نقلتها صحيفة سبورت الكتالونية: نعم، لقد حاولنا التعاقد مع نيمار، ذلك لأنه بدأ مثيرا للاهتمام في بعض محادثات التعاقد معه. لابورتا: نيمار تواصل معنا من أجل العودة. وأضاف لابورتا: نيمار كان مجنون بفكرة العودة، لقد تواصل معنا وكان يرغب في القدوم. وتابع مشيرا لسبب عدم إتمام الصفقة فنحن فسرنا قواعد اللعب النظيف بطريقة مختلفة. وكان شهر أغسطس قد شهد في بدايته صدمة الكتلان الكبرى خلال السنوات الأخيرة بسبب رحيل ميسي عن النادي وعدم تجديد التعاقد معه قبل أن يتم انتقاله للنادي الباريس سان جيرمان ليزامن نيمار من جديد. الجدير بالذكر فإن نيمار جدد تعاقده مع باريس سان جيرمان في مايو الماضي، وينتهي عقده الحالي مع الباريسيين في عام 2025. وكان نيمار قد انضم باريسيين في عام 2017 قادما من برشلونة. ومنذ ذلك الحين شارك مع الفريق 117 مباراة سجل فيهم 87 هدفا وصنع 52 هدفا لزملائه. دانيلو يصدم الحالمين بدوري أبطال أوروبا في يوفنتوس. أكد دانيلو لاعب يوفنتوس على أنهم ليسوا من بين المرشحين للفوز
بلقب دوري أبطال أوروبا هذا الموسم. ويأمل جمهور يوفنتوس أن يشاهد فريقه وهو بطل لأوروبا من جديد، وذلك بعد غياب طويل عن منصات التتويج رغم التأهل لنهائي البطولة الأقوى أوروبيا أكثر من مرة. وقال دانيلو في تصريحات نقلتها موقع فوتبول إيطالي: عودة إليجري ليوفنتوس لقد صنع تاريخا في هذا النادي ولديه الانتصار في جيناته DNA. يوفنتوس لم يفز بدوري أبطال أوروبا منذ 1996. وتابع: نحن لسنا من المرشحين للفوز بدوري أبطال أوروبا، ولكني أؤمن بالعمل الجاد، ونحن جميعا متحمسون لخوض الموسم بطريقة تنافسية. ويؤمن دانيلو بأنه فريقه السابق مانشستر سيتي من بين المرشحين للفوز بدوري أبطال أوروبا مع ليفربول وباريس سان جيرمان. في حديثه عن السيتي قال: على الورق هم متقدمين خطوة علينا، ولكني في يوفنتوس منذ عامين ومن الرائع الوجود. وقعت قرعة دوري المجموعات. يوفنتوس في مجموعات قوية تضم فريق تشيلسي الإنجليزي حامل اللقب، ومالمو السويدي، وزينة بطريستنج الروسي. الجدير بالذكر فقد حصل يوفنتوس على لقب دوري أبطال أوروبا مرتين في عام 1985 وعام 1996، لكنه خسر 7 نهائيات في أعوام 1993 وعام 1983 و1997 و1998 و2003 و2015 و2017. فان دي بيك: لهذا السبب أعاني في مانشستر يونايتد. أكد دوني فان دي بيك لاعب مانشستر يونايتد على أنه لا يشعر بأنه جزءا من الفريق، وذلك بعد ابتعاداته عن حسابات مدربه أولي جونيور سولشاير تمام. كان وكيل النجم الهولندي قد فتح النار على إدارة الشياطين الحمر، معتبرا إياه السبب في عدم إتمام صفقة انتقاله على سبيل الإعارة للنادي إيفرتون خلال الميركاتو الصيفي. فان دي بيك: أحاول التطور وأريد أن ألعب. وقال فان دي بيك في تصريحات نقلتها صحيفة ديلي ميل البريطانية: من الصعب ألا تكون حقا في الفريق وتنتظر فرصتك، هذا ليس سهلا. وتابع: من الطبيعي أن تحتاج لبعض الوقت للتأقلم، ولكن بالطبع لست سعيدا، أريد أن ألعب ذلك. وأوضح: من الصعب جدا التعامل مع ذلك ذهنيا. وأضاف النجم الهولندي الشاب لحديثه وقال: أن أتدرب جيدا يوميا وأحاول أن أتطور وأنتظر الفرصة، وذلك الشيء الوحيد الذي يمكنني القيام به، إذ حانت الفرصة يجب أن أكون جاهزا. وتابع مشيرا لمعاناته مع اليونايتد: أن لم تكن تلعب حاول أن تساعدهم وأن تكون إيجابيا، ولا يمكنك أن تجلس هناك وتكون غاضبا، هذا ليس الحل. وكان دي بيك قد انضم لليونايتد في عام 2020 قادما من أياكس أمستردام الهولندي، ومنذ ذلك الحين شارك مع اليونايتد في 36 مباراة في كافة المسابقات، وسجل فيهم هدفا وحيدا وصنع هدفين لزملائه.